اهلا وسهلا اصدقاء ديالي. اليوم غادي نشوفوا واحد لا فيديو جديد مغاير على الفيديوهات اللي كنا كنديرو. بالنسبه للفيديوهات اللي كنا كنديرو تاع تعلم اللغه الفرنسيه نخليو دابا انقار. غادي نشوفوا واحد الفيديو اللي هو جديد. الكثير من الناس والاصدقاء وصحاب اللي عندهم القنوات في يوتيوب كيواجهوا واحد المشكل، كيفاش غادي يربطوا القناه ديالهم بالادسنس. بطبيعة الحال أول شرط باش تقدر تربط القناة ديالك بالأدسنس، أولا خاصك تكون كملتي الشروط، يعني تكون عندك على الأقل واحد 1000 أبوني، يعني 1000 مشترك في القناة ديالك، و 4000 ساعة مشاهدة على الأقل. بطبيعة الحال ملي كتوفر لك هذه الثلاث شروط غادي تكون صوبتي واحد الكونت أدسنس بحال اللي شفناه في الفيديو السابق. ملي كتصاوب واحد الكونت ادسنس من بعد واحد 24 ساعه ولا ما كاملاش 4 سوايع 5 سوايع، جوجل ادسنس كيجاوبوك بالنسبه الا كانوا عندك لي زانفورماسيون هادوك، كيقولوك سي بون دابا تقدر تربط القناه ديالك بالحساب ادسنس. هادوك الخطوات وكيفاش غادي نربطو القناه بالكونت ادسنس اللي صاوبنا هما اللي غادي نشوفو اليوم. بقاو معايا. كنمشيو للحاسوب ديالنا، من الاحسن تدخلوا من عبر الحاسوب. كنمشيو لجوجل، وكندخلوا لاشين القناه ديالنا في يوتيوب عادي. من بعد ملي كندخلوا للقناه ديال اليوتيوب كنمشيو للصوره ديال القناه ديالنا اللي عندنا تما في الجنب، ها هي كندور عليها كنوركو عليها كليك. من بعد كنمشيو مباشره كنكليكيو على يوتيوب ستوديو. مراحل سهلة بسيطة، ما فيهاش شي صعوبات، بسيطة جدا. كنكليكيو على يوتيوب ستوديو. تسناو معايا أن الكونيكسيون شوية ثقيلة ولا المشكل عندي في البيسي. ملي كيتحل ليا يوتيوب ستوديو بطبيعة الحال كيف قلت لكم كنهبطو هنايا في الجنب هادو نوركو على مونيتيزاسيون أولا ديك العلامة ديال الدولار. من بعد كنهبطو لتحت كيف قلت لكم خاص على الأقل يكون عندنا شروط، على الأقل 1000 أبوني وعلى الأقل 4000 ساعة. في هاد القناة هادي متوفرة فيها الشروط. كنديرو بارتيسيبي. بارتيسيبي هنا ملي تخرج لنا هاد الصفحة هادي ديال باش كنربطو القناة، عندنا 3 ديال الخطوات. عندنا الخطوة الأولى كنوافقو على الشروط، الخطوة الثانية كنربطو القناة بالأدسنس، والخطوة الثالثة اللي كتدخل فيها القناة المراجعة. حنا غادي نبداو بالخطوة الأولى، كليكيو ديماغي أولا إبداء. كتقراو هاد الشروط هادو ديال جوجل ديال يوتيوب، واحد ما كيقراهم بيان سور. تضغط لتحت كتكوشي هاديك لاباغ اللي عندنا تما وكدير اكسبتي لي كونديسيون. من بعد غطلع لك هنايا تيرميني، سي بون. ليطاب 1 تيرميني، سي بون سالات مزيان. مانطون ليطاب نيميرو 2. هاد ليطاب نيميرو 2 حتى هي كدير ديماغي. كيكتبولك هنايا واش عندك ان كونط ادسنس، وكيعطيوك 3 الاختيارات. تقول لهم وي جي ان كونط، جي ديجا ان كونط، نو جو ني با ان كونط، جو نو سي با. انا كنفضل من الاحسن تكون ديجا يكون عندك كونط صوتي بوحدو، صوتي بكونط اخر كدير ديماغي. هنايا ملي كدير ديماغي طلع لك هاد الصفحه، كتختار الجيميل اللي صوبتي به جوجل ادسنس. ديجا كتكون صوبتي بواحد الايميل، الا ما كانش عندك كتكليكي على utiliser ou bien entrer un nouveau. اوتوماتيكمون كتوجه لجوجل ادسنس. كاين كيلكو زانفورماسيون، تشوف المعلومات ديالك، ابخي كدير اكسبتي لاسوسياسيون. هنايا اوتوماتيكمون غادي توجه وغادي ترجع لليوتيوب ستوديو. غادي نستنى واحد شويه. كدير هنايا كيف كتبان لينا نرجعو، كتكليكيو على هاد البوطون هادي. انا غادي نرجعو ليوتيوب ستوديو.
وكنستنى واحد شويه وكنرجعو. دونك هنا من بعد ملي كتربط القناة ديالك بالادسنس في المرحله الثانيه ايطاب نيميرو 2 كتسنى. دونك هنا مغاديش تطلع لينا تيرميني، دونك هنايا اون كور يعني اون اتونت. هاد اون كور يعني من بعد واحد ساعتين ولا 4 سوايع ولا 5 سوايع. دونك انا نعست واحد 12 سوايع لقيتها مكتوبه هنا تيرميني. دونك ملي كتكمل هاد المرحله من بعد ساعات اوتوماتيكمون كتدخل للمرحله 3. هاد المرحله 3 كدير فيها نتا شي حاجه. اين فوا المرحله 2 كتسالي يعني كيكون رابط الادسنس بالقناه ديالك تفعل مزيان، كتدخل القناه ديالك المراجعه وما يكون فيها ما خاصش يكون فيها حتى شي خطا من الاخطاء اللي كيديروا بزاف الناس. دونك بالنسبه لربط القناه بالادسنس اللي كيف شفتوا هي واحد الامور اللي بسيطه سهله بزاف ما فيهاش شي تعقيدات. يعني il suffit de يكون عندك واحد الكونت ادسنس تكون صوبتيه قبل، وتكون دائما كيف قلت لكم في الفيديو اللي قبل من هذا تكون صوبتيه بواحد لو كونت جيميل يكون جديد يعني او لا يكون مخالف على ديال القناه، وان شاء الله ما يكون غير الخير. يعني الامور بسيطه وسهله ما كتحتاج شي تعقيدات. هذا ما كان.